السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم الخوت، باش بلا ما نطول عليكم، جيت غير باغي نشكر واحد العدد ديال الناس، وبغيت نشكر على راسهم خويا فريد، لان لا واحد ال post وكان واحد التجاوب بزاف ديال الناس مع ذاك ال post واثر فيا بصراحه، بلا تمثيل بلا والو. المهم هما التعاليق ديال الاخوان هادو، ونعطي واحد القضيه: الناس مزيانين كيقلبوا على بعضياتهم، وحتى الناس الخايبين كيقلبوا على بعضياتهم، وكنترجوا الخير في كل شيء. حاجة واحدة اللي بغيت نقول لكم: شكرا بزاف، والله يجعلنا على حسن الظن ديالكم وعلى حسن الظن ديال الله سبحانه وتعالى هو الاول. الصراحة شي حوايج اللي كيحشمونا، وما كتعرفش هذا الكم ديال هاد الناس كاملين انهم كيبغيوك، انهم كيعرفوك، وبزاف ديال الحوايج. المهم ما نعاود مرة اخرى، بغا نشكر خويا فريد من هذا المنبر هذا، وبغا نشكر الاخوان اللي تما يتفاعلوا معاه. كما قلت لكم، هما التعاليق ديالكم كاملين، لان ما جاتنيش باش انني نكتب كل واحد بوحدو. تحية لكم وعواشركم مبروكه، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يحفظكم في روسكم وفي وليداتكم، والله يخلي لنا بلادنا العزيزة المغرب والبروج بالضبط. السلام عليكم.